I'm driving the car, and it certainly feels too much power, more than a regular G63. Yes. What exactly did you do to the drivetrain, the engine? We can make what you want, but the starter is we make a mapping and air intake. Okay. When you say we want more, we can make our 900 PS. This is with upgrade turbos. Okay. And when you want also faster, we can make bigger turbos. Okay. We can make on this model 1450 PS. Yes. Wow. Yes. But this is then we have also new pistons, new crankshafts, new turbos, mapping, oil cooling systems. So this we can make. But TÜV we can only make 900 PS in Switzerland with TÜV. Okay, because of the regulations with the government and everything. Yes. نفس ما انتم شايفين كاكستيرير الريال كشركة السيستم مالهم ياخذ الاوردر تقريبا يطول معاه على حسب ايش كثر شغل تبي. سكتشنج، تليفونه قاعد يرن عادي. اول شيء يبلشون ياخذون سكتش عادي، يتفقون مع الريال صاحب الحلال، هذا اللي انت تبيه، اي والله يبلشون يسوون مولد CNC من الالمنيوم حق البودي علشان الماركينج ماله، بعدين يصبون عليه الكربون فايبر علشان يبلشون الفاين تونينج مال البادي وول. طبعا السيارة نفس ما انتم شايفينها كقيادة، السيارة مسوي لكم اياها فارهة، يعني 2015 وخلونا نقول من الالفينيات وانت طالع السيارة وايد صارت كشخة، يخافون على هالسيارة، مع ان هذه السيارة مسوينها يعني ما نبي نقول تدعم طوفة عادي فيها، بس انه عادي ان تدش فيها بر وشوية طين عليها، ترى يعد كحل العيون. هذا لا تخافون على هالسيارة، هذه مصنوعة الرقد حق هالسوالف، حق بر، بحر، جبال، انهر، ما المفروض تخافون على هالسيارة هذه. يعني من برا الشكل وايد تعدل، للحين مستطيل، للحين مربعة السيارة، تقاطيعها صريحة ووايد فلات من الامام، يعني محكومين ما يقدرون يغيرونها. هذا اهم شيء راجع حق الدي ان اي مال السياره. الويل بيز نفس ما انتم شايفين هو ما تغير من اول سنينه. سياره اول ما بلشوا يسوونها كانت كومبيتيشن حق الرينج روفر في البدايه، نفس ما قلنا عن شاهي يوم طلب السياره هذه. وهالشيء هذا، هالويل بيز سبريد هذا وهالديمنشنز هذه حكمتهم لليوم انه ما يقدرون يغيرون شكل السياره، مجبوره تصير في هالتفاصيل وهالديمنشنز هذه.
بس شوية صارت أريح من قبل. الداخلية لعبوا فيها قد ما يقدرون، بس علشان يخلون القائد مالها واللي قاعد يمه شوية ياخذون راحتهم فيها. من داخل جدا فارهة نفس ما انتم شايفين. كربون فايبرات الصوديوم مع فلفلات البوتاسيوم، اليلد، الستيتشنج، شيء جدا فاخر. الكشنات، طريقة التنجيد مالت اليلد فيها شيء خيال. التيك تاك توز، الكترونكس، الشاشة قدامك، شاشة الكابن الطيارة نفس ما انتم شايفين. السيارة جدا جدا أنيقة، مانوفرابيلتي مالها وايد حلو، ناعمة جدا، عترة. يعني إذا تبي تتمشى فيها، تبي إحساس العائلة موجود فيها، تبي إحساس السبورت، حط ريلك على الدعسة وما يصير خاطرك إلا طيب. keep on counting them seconds, now don't you waste them. I'll keep on counting them seconds, now don't you waste them. I'll keep on counting them seconds, now don't you waste them. I'll keep on counting them seconds. I'll keep on counting them seconds, now don't you waste them. I'll keep on counting them seconds, now don't you waste them. I'll keep on. شغلة من الشغلات اللي جازت لي بهالسيارة ان الماضي يتلاقى مع الحاضر، كبادي شل وشاصي ماخوذ من من سنين زمان اول، ولكن الدرايف تشين ماله كماكينه الجير 7 غيار شيء غريب كان بالنسبه لي انا. الريدندنسي والرياكشن ماله يعني وحده بوحده، ما في لاج وما في ديلي كترانزميشن. تكنولوجيا السياره، مانوفرابيلتي، الشيء الوحيد اللي كان مضايقني ال 24 انش ريمز، محسسني انه مو بمكانه. طبعا هم مسوينها كبروتوتايب حق الشركه هي شو تسوي، ولكن منظر شيء فظيع. دورابيلتي بالشارع كان شويه ثقيل، ولكن يبقى مرسيدس بنز يعني نفس ما احنا شايفين. احنا حاليا متواجدين، الموتر يعني تقدم لنا من اخي وزميلي وشقيقي مارتن صاحب اللكجري كاستمز. الجراج جدا فاخر وشغله 100%، فابريكيشنز ان هاوس، تويكينج ان هاوس، وكولابوريشنز عنده عالميا، بس الشغل اغلبه سويسري بحت. كعينات من شغله غير الجي 63 بالشركة كان متواجد اللامبورغيني افنتادور LR 700 تفاحي جميل جدا، هم مضبط ماكينته وموصلها الى ما فوق 900 هورس باور. وبنفس الوقت كشركة مصرح لها بعمل دراجات نارية معدلة
وأيضا لرواد الهارليات يسوي بادي كيتس للسياكل مع مكملات ميكانيكية للماكينة لتطوير طاقة السيكل وجماليات أشكالها. The sound of the turbo and it's like an orchestra, opera. You also do bikes? Yes. What exactly do you do with bikes? Bikes, in year we make 5-6 bikes from a customer and 4-5 for good friends. Okay. Body kits? Body kits also come from No Limit Custom. In Germany. In Germany, yes. Yeah. We have also make bikes with carbon fiber parts. Okay. This is a specialty of us. Okay. We have also molding. We can make GFK, Okay. and we make with the same mold parts in carbon, in full carbon fiber, not cover. And we have a cooperation with Jekyll and Hyde Ex-Haust in Switzerland. Yeah, this is what we make. Awesome work, man. Awesome work. And thank you for this opportunity. Yes. For bringing us to the garage and let me drive this beast of an SUV. Thank you also. You come in Switzerland and visit my shop. Hey, I hope we see you in future more. of course. And next time we come to Kuwait. Hey, you're more than welcome. Kuwait is my country, is your country. Thank you, my Mi friend. casa es su casa. Thank you, my friend.